لا اولا كنشكر هاد الناس، هاد جمعيه الزكاه اللي تكلفت بالمشروع وجمعيات الادماج حتى هي كنشكرها بزاف بزاف، تعاونت معنا وجابت لنا هاد المعيز لهاد الناس هاد العيالات، فرحوهم مزيان والله يجزيهم بخير، كنتمنى لهم التوفيق ان شاء الله. هاد المعز ان شاء الله غيكون المشروع داروا جمعيه داروا التعاونيه غادي يستافد من التعاونيه على حساب الحليب، وغيديروا الجبن وغيديروا شحال من حاجه كيتمناوها يديروها ان شاء الله. وهاد الناس راه غادي يستافدوا بزاف من هاد المعيز، هاد السلاله اللي جابوا بعد هاد عندنا 30 15 اسره اللي غيستافد من هاد المعيز، 15 اسره عطاونا 30 معيز والله يجزيهم بخير وكنشكرهم بزاف. المتابعه غادي تبقى، غادي تتكلف بها التعاونيه اللي غادي تتكلف بها، وغادي تكون المراقبه ديالهم، وكنتمنى غير كاين الجفاف شويه، كنتمنى شي حاجه شي مساعده ديال العلف ديالهم حتى هو، حيت الماشيه كتبغي العلف كتبغي الصاير بزاف، وسميتو واخا فيها الحليب غادي ينتجوا من الحليب شويه، غادي يحتاج العلف حيت فيهم الحليب غادي يحتاجوا العلف شويه، وكنتمنى سميتو شي مساعده ديال العلف هي اللي بقات لينا الله يجزيهم بخير. وكنشكر بزاف هذه الجمعيه بزاف ديال الادماج، وكنشكر جمعيه الزكاه حتى هي الله يجزيهم بخير وشكرا بزاف. الحمد لله عانينا بزاف في هذه الازمه ديال الزلزال في هذه الواقعه، والحمد لله دخلوا الناس وساعدونا ناس ودزنا اكثر من المواقف اللي كانت شاده علينا، طلعنا من الخيام الحمد لله قدرنا نديروا شي شويه في ديورنا نديروا فين ندخلوا الحمد لله، من بعد ما رجع الدوار كما كان والحمد لله كما تشوفوا الناس باقيين تجيو بمساعدات، وتنشكروا كل من ساهم في هذه المبادره ولو بكلمه طيبه، وتنشكروا كاع الناس ديال ادماج. وخلاصه القول الحمد لله على كل حال، بحكم حنا يعني بحنا في القرى يعني عندنا اكسبيريونس على كيفاش تنربيو المعاز وكيفاش بحكم عندنا الفلاحه بزاف، والحمد لله هاد المعاز ينفعونا بزاف بحكم الزلزال داز، شحال من واحد قتل ليه المواشي ديالو، شحال من واحد مسكين تكرفص، والحمد لله من بعد ما ساهموا هاد الناس وتنشكرهم بزاف، تنشكرهم على هذه المبادره الطيبه من بعد ما ساهموا على هذا المعز، ويقدروا ينفعونا بزاف في الحليب، ينفعونا في يعني في هذه السلاله، خصوصا هذه السلاله ما عندناش، عندنا السلاله الاخرى يعني ما فيهاش يعني مقارنه هما ما فيهمش الحليب بحال هادو وشحال من الحوايج، وتنشكروا هاد الناس هادو.